عسلامة، نهار السبت 13 ديسمبر تعديت في لاباس، نجم نقولوا اكثر émission تاع divertissement معروفة في تونس، وحكيت على اخر فيديو عملته اللي هو Tunisian Cosplayers 2015، تلقاو ال lien نتاعو في ال description. وبرشا ما عجبتهمش الطريقة اللي حكى بها نوفل، surtout كي قال معناتها شنية؟ معناتها شوية هكا عندكم طفولة متاخره. اول حاجة نعرف الناس الكل اللي نوفل مقعار وما هيش حاجة جديدة يحكي هكا، plus باينة الحكاية على الاخر اللي هي تفدليكا معناها. و déjà بعد ما شاف les cosplayeurs قال برافو والله يسامحوني. المشكل ماهوش لهنا، فما برشا عباد ماشي في بالهم اللي بالرسمي ال anime وال gaming حاجات نتاع صغار وحاجه normale على الاخر، اما راهي غالطه. حد ما ينجم يشكك انه ال anime وال gaming ثقافه، اش خليهم في الجابون يعملوا بلاد كاملة وسماوها كونان City على محقق كونان، اش خلى les bus في معظم دول العالم مزينة بتصاور نتاع مونغا، اش خلى العملة نتاع نيوزيلندا اللي تستعمل فيها بلاد كاملة مصور فيها بيكاتشو نتاع بوكيمون. خلي عاد les événements و les magazines و les vidéos اللي يدوروا في العالم كله اللي يحكيوا على المانجا والانيم، كان نقعد من هنا العام الجاي نسمي ما يزازينيش الوقت. زعما العباد اللي مدخله حاجات كيف من هكا في حياتهم اليومية فروخ وصغار، ونحن التوانسة الابطال. والغلطة plus ou moins مش من الغلطة من les médias اللي يحبوا يحطوا لنا في مخاخنا انه الانيم للصغار، exemple سبيس تون و MBC 3 سيحطوا لنا انيم وكرتون كل شيء مع بعض، كل شيء كيف كيف. الكرتون صناعة امريكية كيما par exemple سبونج بوب اللي plus ou moins نجمو نقولوا موجه للصغار. contre الانيم جابوني كي يعديو يشدوا يعجنوه يكسروا له كرايمو ينحيو فيه ويسنصروه ويدبجوه بالخايب وبالغلط، telle façon ينحيو منه les scènes نتاع العنف و l'érotique واي حاجة تحكي عن النقد السياسي وال racisme، بيخليو حاجات اللي انت كي تتفرج فيها تحسها تافهة نتاع وليدات صغار. فما des animes لازم عمرك فوق 18 سنة باش تنجم تتفرج فيهم، كانت ماشي تصدقني. فما انيم اسمه Death Note نجمو تلقاوه على الانترنت، واحد من الناس عمري 20 سنة تفرجت فيه 3 مرات باش فهمت، ونتحدى اي واحد بعد ما يتفرج فيه يبعث لي message ويقول لي الانيم للصغار. انا واحد من الناس نفسخوا الفيديو هذا. مع ذا كل ما ننساوش اللي نحنا كتوانسه قاعدة العقلية تتبدل بشوية بشوية، عباد تحب تفهم وتحب تعرف. انا واحد من الناس خدمت خدمة وعملت programme ومشى كيما حبيته، خلى اليوم اول تلفزه عربية اللي هي تونسية تجيب حاجات كيف من هكا. وتونس اليوم الكل تعرف حاجة اسمها كوسبلاي. حاجة اخرى وبرشا ما يعرفوهاش اللي في ال gaming تونس الاولى في les sports électroniques. عندنا champion اسمه امين بن مسعود ربح واحدة من اكبر les compétitions تاع ال gaming في العالم وهزلنا روسنا كتوانسه. يعني من الاخر ماشيين ونقدم والامل موجود، كل شيء بيديكم انتم. حاجة صغيرة قبل ما نكمل، شكرا لك ماهر. انا نوفل شكون ماهر؟ اسمي سيف. OK تنمشي كوسبراي نتاع اليابان نحسسهم tolérants اكثر منكم. انا نوفل راك لبستها في لباس ولبسناك كوسبلاي وانتي ما في بالكش. ان شاء الله عجبتكم l'épisode، عامل عليكم les gamers و les otaku باش تبارتاجيو الفيديو هذا خلي الناس تعرف. abonnez-vous لل chaîne YouTube نتاعي وعملوا لنا طله في ال page فيسبوك/hors sujet. Merci وان شاء الله نتقابلوا bientôt في épisode جديد نتاع الجمعة هذه. سيف بن عمار، مرحبا سيف.